السلام عليكم خوتي المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن. كما كتشوفوا خوتي المشاهدين تنشوف كبابه وفناو تبارك الله ها وفناو. كنتمنى خوتي المشاهدين الفيديوهات ديالي اللي كنصور لكم ديال العيد يعجبوكم. يبقاو معايا خوتي المشاهدين. ها ما كنشوف بقات تبان. كما شفتوا خوتي المشاهدين باقا تنشوف الكباب. بالصحة والراحة خوتي المشاهدين. بقاو معايا خوتي المشاهدين تنوريكم كيفاش شوية الطيرقه ديال الكباب. نوريكم الصوينقه ديال اتاي داكشي البسيط ديال ختكم سميه الدكاليه كتوريكم. وبقاو معايا. كما شفتوا خوتي المشاهدين هاني شوية القطبان ها هما فناهم وعمرت البريد والمخمار تا هو طيبته على الفراح على العواد. ايوا بالصحة والراحة خوتي المشاهدين. كنتمنى خوتي المشاهدين يعجبكم الفيديوهات ديالي اللي كنصور وتقبلوا عليا، تقبلوا على فيديوهاتي. والسلام عليكم خوتي المشاهدين، وما تنساوش تبارطاجوا القناة ديالي، واحد j'aime وواحد abonné. والسلام عليكم خوتي المشاهدين.